الحكاية بدأت من 3 شهور بس. سفنكس هنا ان شاء الله باذن الله يكون من المشاريع اللي لها مستقبل كبير جدا، وتكمله لمشاريعنا في طريق مصر اسكندريه الصحراوي. وشفت النموذج بتاع حدائق سفنكس، لقيته جميل وواعد كمستقبل، واي حد بيطمح ان هو يعيش في حياه مستوى انظف يعني يفكر في مكان جميل زي ده عشان خير، وان هم يكملوا معايا المشروع ده وينفذوا الناحيه الزراعيه بشكل جيد، وبدايه خير ان شاء الله. والله مشروع ممتاز جدا. انا اول مره اشوف مكان فيه زراعه موجوده، فيه ميه موجوده، فيه كهرباء موجوده، قريب من مصر اسكندريه الصحراوي. يعني يكفي ان انا عشان اخش الموقع بلف دلوقتي مدقات الكلام ده فتره طويله، لا لسه جديد موجود. الناس اللي موجوده هناك بصراحه يعني بيقول لك اختار الدار. النهارده فصل جديد من الحكاية بدأ. استلام عملائنا مزارعهم جاهزة ومنتجة زي ما وعدنا. في حد معاه مشكله يا جماعه النهارده في التسليم؟ ومهندس اكرم لسه موجود قبل ما يمشي؟ مفيش. طيب خير ان شاء الله. لأن فريق العمل أساس نجاح أي مشروع، حبينا نقول لهم شكرا على مجهودهم في إرضاء عملائنا. مستنيينكم تكونوا جزء من حكاية مشروعنا حدائق سفنكس، أكبر وأميز منتجع زراعي سكني بطريق مصر اسكندرية الصحراوي. شكرا لأكتر من 1000 شريك نجاح وثق فينا وانضم لمشاريعنا.